السلام عليكم كل متابعين قناه الاعزاء، يا رب تكونوا بخير. انا عادل ولي ودي قناه شوارع معلم اسكندريه. موجودين فين؟ موجودين في الماكس، بنودعوا الماكس. ايه اللي بيحصل في الماكس او ايه اللي هيحصل في الماكس ان شاء الله؟ مؤخرا اصدر رئيس مجلس الوزراء قرار بشان اعمال المنفعه العامه في منطقه الماكس غرب اسكندريه. القرار تحت رقم 472 لسنه 2024. نص القرار بيقول: يعتبر من أعمال المنفعة العامة مشروع إنشاء المرحلة الأولى من ميناء الماكس الجديد في اسكندرية، وبناء على ذلك يحق للهيئة العامة لميناء الإسكندرية أن تضم أو تستولى على الأراضي والعقارات اللازمة لتنفيذ مشروع ميناء الماكس الجديد. مش كده وبس، وكمان إنهاء تخصيص الأراضي والعقارات المملوكة للحكومة في هذه المنطقة. يعني كمان الأراضي المخصصة أو تبع الحكومة أو الهيئات الحكومية يتم ضمها أو الاستيلاء عليها من الهيئة العامة لميناء الإسكندرية في منطقة الماكس. اللي ما عندوش فكرة احنا فين؟ احنا في منطقة الماكس غرب اسكندرية. منطقة الماكس ما بين منطقة ميناء البصل، كوبري التاريخ، الورديان، الماكس، بعد كده الدخيلة، عجمي بطاش. ليه سموها الماكس؟ الماكس جاءت من المكوس، الضرايب او الجمارك على البضائع اللي كانت تأتي إلى اسكندرية من ناحية الغرب أو المغرب الإسلامي وليبيا. منطقة الماكس مشهورة جدا بارتفاع نسبة اليود. السهم الأحمر اللي أمامكم بيشير إلى المنارة العامية أو الفنار الأعمى أو فنار الماكس. طبعا تم إنشاؤه في القرن 19 وهو حاليا خارج الخدمة. خلف المنارة العامية في طبعا بوغاز اسكندرية والمينا الغربي. طبعا المنارة على جزيرة أيوب، وعلى الشمال جزيرة سلطان، وعلى اليمين الأكشاك والشاليهات، ويمين الصورة أيضا في المنارة الواطية أو الفنار الواطي اللي تم إنشاؤه ما بين 1905 و 1908. كده احنا أمامنا جزيرة سلطان، وعلى اليمين جزيرة أيوب. دي جزيرة سلطان اللي أمامكم. خلفها في بقى إيه؟ دخلة البوغاز، بوغاز اسكندرية والمينا الغربي وقصر 60 وفنار قصر 60. المنارة العامية اللي أمامكم والشاليهات اللي على اليمين والأكشاك كانت مادة جميلة جدا في الأفلام والمسلسلات قديما وحديثا. في أفلام الأبيض والأسود، في الأفلام والمسلسلات الحديثة، فيلم بلطية عايمة، مسلسل عرف البحر، أفلام كتيرة ومسلسلات كتيرة. احنا كده أمامنا أهو المنار الواطي أو الفنار الواطي، ودي جزيرة سلطان. دي جزيرة سلطان وخلفها جزيرة أيوب، واحنا كده على الشمال كده الدخيلة ومنت الدخيلة. إن شاء الله المشروع اللي هيتم هيوصل بقى ما بين يمين منت اسكندرية وشمال منت الدخيلة. هيبقى الماكس أو منطقة الماكس اللي احنا أعلاها دلوقتي على الجزيرة هتكون ضمن الأماكن اللي هيتم ضمها أو الاستيلاء عليها عن طريق الهيئة العامة لميناء اسكندرية. المنطقة دي كلها هيتم ضمها لمشروع الميناء الجديد، بما فيها الجزر والمكان المنارة والأكشاك والشاليهات. كل المكان اللي شايفين ده كله هينضم للميناء الجديد. كده احنا امامنا الأكشاك والشاليهات، شاليهات الماكس وأكشاك الماكس ومنازل صيادين الماكس اللي ظهرت في أفلام كتير، هيتم إزالتها لضمها للمشروع. نتمنى لو حضراتكم اول مره تتابعونا اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس عشان كل جديد اسكندريه يوصل لكم الأهم. لا تبخلوا علينا بالاعجاب من اسفل الفيديو. على شمال الصوره اشهر مطاعم الماكس مطعم اللول، طبعا واخد شهره كبيره جدا. هو في هذه المنطقه على شمال الصوره. كده احنا امامنا مطعم اللول في الماكس، مطعم اسماك مشهور جدا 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 هنا في هذه المنطقه. ظاهر في الصورة أمامكم اللي عليه السهم ده الفنار الواطي. احنا كده فين؟ احنا كده وسط الشاليهات أو الكباين أو البيوت، بيوت الماكس المشهورة اللي على البحر مباشرة، اللي ظهرت في معظم الأفلام والمسلسلات اللي اتصورت في الماكس. أشهرهم مسلسل عرف البحر وفيلم بلطية العايمة. مسلسل عرف البحر نور الشريف مثل مشاهد كتيرة جدا
في هذه المنطقة في وسط هذه الشاليهات أو الكباين. الشاليهات أو الكباين البيوت دي كانت تخص عمال جريجيين أو يونان كانوا بيعملوا في بنت اسكندرية، وكانت عبارة عن أكشاك خشب أو شاليهات خشب أو بيوت من خشب، وبعد كده أصبحت على هذه الهيئة اللي أمامكم. كل ده هيتشال، كل ده هيتزال ويتم ضمه للهيئة العامة لميناء اسكندرية لإنشاء مشروع ميناء الاسكندرية الجديدة أو ميناء الماكس الجديدة. نتمنى لا تبخلوا علينا بالإعجاب من أسفل الفيديو اللايك، ولو لسه ما اشتركتوش شرفونا بالاشتراك. يلا بينا نخرجوا بره الشاليهات. احنا كده خارج بالشاليهات، احنا على شمالنا كده الفنار الواطي، احنا كده القادم من البصل، كوبري التاريخ، كفر عشري، الورديان الى هنا ده شارع الماكس او طريق الماكس. بالنسبه لي بقى الاماكن اللي هنا اللي هيتم ازالتها، طبعا احنا كده امامنا على اليمين منت الصيادين، وعلى الشمال كوبري الماكس، وعلى الشمال الخندق او طريقه الخندق او فينيسيا اسكندريه والترومبات والطابيه وبحيره مريوط. في كل اللي على اليمين ده كله هيتم ازالته او الاستيلاء عليه من الهيئه العامه لميناء اسكندريه، هيدخل مشروع. وعلى الشمال في اماكن كتيره ان شاء الله محدده ومكتوبه في قرار الوزاري المنشور في الجريده الرسميه. كده وصلنا احنا ميناء الصيادين في الماكس. اجمل واحلى سردين تاكلوه من هنا من المراكب دي في الماكس. سردين الماكس لا يعلى عليه، سمك الماكس كله لا يعلى عليه. المية هنا مختلطة بمية بحيرة مريوط، الصرف الزراعي القادم من بحيرة مريوط عن طريق الترمبات بيتم نزوله هنا في هذه المنطقة، عشان كده تلاقي هنا السمك له طعم خاص عن باقي مناطق اسكندرية، زي سمك المعدية. سمك المعدية جميل ليه؟ علشان بحيرة ايدكو بتدخل ميتها للبحر الابيض المتوسط من عند المعديه، ده بيأثر على جوده السمك وجمال السمك. دول بقى صيادين الماكس المحترمين الطيبين، ومنطقه جونه الماكس او مصب ترعه الخندق في بحر اسكندريه او بحر الابيض المتوسط. الصيادين قادمين من السرحه، ربنا رزقهم بالخير. منظر جميل جدا. على الشمال كوبري الماكس وترعه الخندق او ترعه الماكس او فينيسيا اسكندريه. امامنا الدخيله ومنت الدخيله. طب هل منت الصيادين دي او الجونه تبع المشروع؟ ايوه تبع المشروع، هيتم ضمها او الاستفاده منها في مشروع الميناء الجديد ان شاء الله. الامواج اللي انتم شايفينها دي الميه القادمه من ترعه الخندق، القادمه من بحيره مريوط اللي بتصب في البحر الابيض المتوسط هنا في منطقه دي ترعه الخندق اهي كوبري الماكس. الميه دي قادمه منين؟ الميه دي صرف زراعي قادمه من مصارف البحيره، بيتم صرفها في بحيره مريوط، بيتم رفعها عن طريق ترمبات الماكس، بيتم صرفها في البحر الابيض المتوسط خلفنا. دي الترعه اللي اترمى فيها احمد عز في فيلم الشبح. ده كده اعلى كوبري الماكس. الصيادين بيتم بيع السمك هنا للجمهور من المراكب على المحلات على الصيادين على البياعين على المزادات، كله على كوبري الماكس. طبعا في اكشاك وفي مطاعم وفي كل حاجه موجوده في هذه المنطقه. وصلنا كده لاشهر اماكن الماكس اللي امامكم. الامامكم ده كان زمان خندق حربي على اسوار اسكندريه الغربيه، وبعد كده اصبح ترعه، وبعد كده اتسمى بفينيسيا الشرق. كان في على الشمال شاليهات وعلى اليمين شاليهات، او على الشمال بيوت وعلى اليمين بيوت. تم ازالتها لخطورتها على المواطنين، وتم تسكينهم في اماكن مجاوره من هنا على الشمال. وهذا المكان او هذه الترعه مشابهه لفينيسيا في ايطاليا. الترعه اللي امامكم دي ترعه تاريخيه حربيه، كان ليها زمان قصص وتاريخ يطول شرحها. طبعا احنا كده امامنا ترمبات الماكس، وخلف الترمبات في بحيره مريوط، وايضا طابيه الماكس القديمه المندثره. او احنا كده خلفنا الدخيله، على يمنا مطعم شعبان، وعلى يمنا الترعه كده الصيادين ومنت الصيادين. كل ده هيدخل في حيز المشروع الجديد، بما فيهم المطعم اللي امامكم ده مطعم مشهور جدا، مطعم اسماك هنا في الماكس، من اشهر مطاعم اسكندريه في سمك، مطعم زفير.
مطعم زفير هيتشال ان شاء الله وهيدخل في المشروع. احنا كده قريبين من مطعم زفير للاسماك، اصحابه يونانيين في الاصل، زيه زي مطعم زافيريون في ابو قير. مطعم زافيريون في ابو قير ومطعم زفير في الماكس كان اصحابه من الجاليه اليونانيه او الجريك. ده هيتم ازالته يا عم عادل، هيتم ازالته ان شاء الله تبع المشروع. فودعوا معانا الماكس بكل ما فيها. دي طبعا اللوكاندا الحمراء في الماكس مشهوره للجميع، ظهرت في افلام كتير قوي. كل الافلام الابيض والاسود لما كان يحب يكون في عصابات بقى وضرب والمليجي وفريد شوقي، فكانوا يصوروا في اسكندريه واجهه هذه البيت. طبعا كان بيسموها زمان اللوكاندا الحمراء عشان كان مدهونه باللون الاحمر، والوقت اصبحت يعني مش لونها احمر قوي يعني. هيتم ازالتها للمشروع الجديد ان شاء الله. اللوكاندا الحمراء بجوار مطعم زفير. يلا بينا ننزلوا على الميه بعد او خلف اللوكاندا. احنا كده على البحر خلف اللوكاندا، كده امامنا منت الدخيله وعلى شمالنا المينا الفرنساوي والدخيله وطابيه الدخيله. كل ده هيتم ازالته لصالح المشروع. المينا اللي على شمالكم منت الدخيله وعلى يميننا المينا الغربي او بوغاز اسكندريه هيتم ضمهم على بعض علشان المينا الجديد، وكل ده هيتم ازالته ان شاء الله بعد انتهاء المشروع. المينا الجديد باذن الله مصر هتكون مركز عالمي للتجاره باذن الله تعالى. وكده نكون وصلنا لنهايه جولتنا. اتمنى نكون اسعدناكم. لا تبخلوا علينا باللايك من اسفل الفيديو. لو كنت لسه ما اشتركتوش نتمنى اشتركوا عندنا في القناه.